اللهم وبحمدك ولا حول ولا قوة إلا بك لك الملك ولك الحمد فإنك على كل شيء قدير باسمك اللهم يا مالك باسمك اللهم وسبحانك وبحمدك ولا إله غيرك ولا ند لك فإنك الأول وليس قبلك شيء وإنك الآخر وليس بعدك شيء فإنك الأول على العرش استوى وإنك الكريم العظيم خالق السماوات السبع وخالق الأرضين السبع رب كل شيء ومليك اللهم إليك المشتكى اللهم إليك المشتكى اللهم لا إله إلا أنت اللهم لا إله